بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي الزوار ومتتبعي قناة جديد محترفي الإنترنت، مرحبا بكم في درس وفي فيديو جديد من فيديوهات الربح من الإنترنت. في هذا الفيديو بحول الله سوف نتطرق إلى شركة ربحية. إن صح القول هذه الشركة هي شركة مختصة في تعدين العملات. بداية هذه الشركة كما تشاهدون الآن هو اسمها هاش أوسيان. أكيد أن الكثير منكم يعرف هذه الشركة أو مسجل فيها أو مرت عليه. شركة معروفة وعالمية لها باع طويل في تعدين العملات تقريبا من 2012، وهي تعمل في التعدين السحابي وفي تعدين بيتكوين. هذه الشركة نبدأ بالتعريف بها. أول شيء الشركة هذه مقرها في سان فرانسيسكو. بدأت العمل في أواخر 2012، تقريبا لها الآن حوالي أكثر من 3 سنوات في تعدين العملة. أيضا شركة عالمية ومعروفة وصادقة 100% بتجربتي الشخصية. نبدأ أول شيء لو نأخذ رابط الشركة ونذهب إلى موقع الدومين لنرى إلى متى دومين هذه الشركة. كما تشاهدون الآن هذا موقع يعطيك دومين الشركات، إلى متى تسجيلها ومتى ينتهي تسجيلها. أول شيء كما تشاهدون المعلومات الخاصة بالشركة هذه، الخادم الخاص بها، تنتهي صلاحيتها كما تشاهدون في 2025، مسجلة في 2012 وأعيد تسجيلها في 2015. وهذه المعلومات الخاصة بالشركة كما تشاهدون الآن. كل المعلومات الخاصة بالشركة تجدونها هنا، من بيانات صاحب الشركة والبريد والإيميل والهاتف وغير ذلك من الأمور. نعود إلى الشركة لنكمل الشرح. الشركة لها 6 مقرات حول العالم في تعدين العملة، وهذا ما يزيد من مصداقية الشركة. لها مزرعتين لتعدين العملة في سان فرانسيسكو، وواحدة في نيويورك، وواحدة في نورنبرغ، ومزرعتين في سنغافورة. 6 مزارع حول العالم لتعدين العملة. كما تشاهدون هنا نيوز أخبار الشركة. تستطيعون أيضا الاطلاع على الأخبار الجديدة حول تعدين العملة وحول الشركة. وآخر خبر كما تشاهدون الآن 28 ديسمبر. هنا للاتصال والتواصل مع فريق الدعم الشركة كما تشاهدون الآن عنوان الشركة سان فرانسيسكو، كما قلت مقرها في سان فرانسيسكو. الهاتف الخاص بها، أيضا البريد الإلكتروني للدعم والتواصل. هنا أخبار أيضا طريقة عمل الموقع من تحديثات أمور أخرى. هنا الأشخاص الأعضاء، إن صح القول الأعضاء في الشركة. كما تشاهدون أعضاء هنا في الشركة قريبا. نبدأ على بركة الله. طريقة التسجيل في الشركة سهل جدا. كل ما عليك هو الضغط على سيجن اب. التسجيل في الشركة سهل جدا جدا. كل ما عليك فعله هو إدخال بريدك الإلكتروني ثم الضغط على سيجن اب. تصلك رسالة تفعيل مباشرة بالإيميل. تضغط على رسالة تفعيل وبعدها تعود تضغط على لوجين. بعد الضغط على لوجين تدخل
البريد الإلكتروني الخاص بك والباسورد ثم لوجين. ثم لوجين. بعد الدخول إلى الحساب تأتيك هذه الواجهة الرئيسية للموقع كما تشاهدون الآن. الموقع عند تسجيلك يمنحك 15 كيلو هاش، قوة 15 كيلو هاش للتعدين مجانية، والاستثمارات التي تستثمرها تعود لك بعد 5 أشهر من العمل. ندخل إلى الحساب الآن. هنا ماي أكاونت، هذا الحساب الخاص بي. كما تشاهدون عندي الآن في البالانس صفر، لأن الأرباح يوميا تحول مباشرة إلى المحفظة الخاصة بي. لدي الآن كما تشاهدون الآن 1000 كيلو هاش. 1000 كيلو هاش، هذه 1000 كيلو هاش تعطيني في اليوم 0.07 بيتكوين، أنت 7 ملايين ساتوشي، وبالدولار تعطيني يوميا 3.05 دولار يوميا كما تشاهدون. وهنا الكيلو هاش التي اشتريتها، العملية التي قمت بها. كما تشاهدون الآن قمت بالتسجيل في 28/4/2015. هذه 15 كيلو هاش بونيس for a new account creating. وبعدها بدأت في شراء الكيلو هاش 20. أكثر شيء اشتريتها 131 كيلو هاش. هنا ترانزاكشن، العمليات كما تشاهدون الآن. كل يوم يصلني هذا المبلغ إلى المحفظة الخاصة بي. كما تشاهدون هذا إثبات الدفع اليوم فقط 3 بايو تو أدرس كذا كذا. دائما هذا يوم 2 وهذا يوم 1. دائما العملية مباشرة بعد 24 ساعة يصلك ربحك مباشرة إلى المحفظة الخاصة بك. هنا إذا أردت شراء كيلو هاش، سعر الكيلو هاش للواحد هو 0.31 كيلو هاش. هذا إذا اشتريت 20 كيلو هاش. أما إذا اشتريت 700 كيلو هاش مرة واحدة ينقص سعرها، تصبح 0.29 كيلو هاش. أما إذا اشتريت 1400 كيلو هاش أيضا ينقص سعرها للكيلو هاش الواحد، تصبح لديك 0.27. أيضا إذا اشتريت 2800 كيلو هاش ينقص سعرها أيضا بالنسبة إلى 5600. دائما كل ما زدت شراء الكيلو هاش، قيمة الكيلو هاش، ينقص السعر. مثلا إذا اشتريت 20 كيلو هاش بسعر 0.31 كيلو هاش، نأخذ عملية حسابية فقط لنرى الناتج. مثلا نأخذ هذه 700، نأخذ 700 مضروبة في 0.31. أنت كل مرة تشتري 20 حتى تصل إلى 700. هذا استثمارك من خلال شرائك كل مرة 20 بسعر 0.31 كيلو هاش، تعطيك 217 دولار. أما إذا اشتريت 700 كيلو هاش مرة واحدة بسعر 0. مضروبة في 0.29 كما تشاهد 202. فيه تخفيض كثير. ومن الأحسن أنك تشتري 700 كيلو هاش، وإذا كنت قادر تشتري أيضا
1400 كيلو هاش. فائدة هنا كما تشاهدون أقل شيء للشراء في الموقع هو 20 كيلو هاش. هذه 20 كيلو هاش سعرها بالدولار هو 6.20 بالبيتكوين 0.01 مليون ساتوشي. طريقة الشراء في الموقع سهلة جدا. كل ما عليك هو أخذ الضغط هنا زت ذو بايون أدرس. عند الضغط هنا يعطونك هذه الأدرس، تذهب مباشرة وتحول لها المبلغ الذي تريد تحويله من محفظة البيتكوين الخاصة بك. ولكن أنبه إلى شيء، كما تشاهدون العداد هذا هنا لديك نصف ساعة فقط، نصف ساعة فقط. إن لم تحول البيتكوين الخاص بك في خلال مدة هذه النصف ساعة البيتكوين الخاص بك سيضيع. لهذا من الأفضل عندما تريد الاستثمار في هذه الشركة مباشرة تأخذ المحفظة الخاصة بالموقع، تذهب مباشرة إلى المحفظة الخاصة بك وتحول البيتكوين. عند ربط محفظة البيتكوين الخاصة بك بالموقع خلاص المهمة الخاصة بك انتهت، وسيتم ربط وصول المبلغ. وهذا يبقى على سرعة الشبكة فقط. أما إذا انتهت هذه النصف ساعة وأخذت هذه المحفظة وقلت بأنك سوف ترسل المبلغ، مبلغك سيضيع، لأن هذه المحافظ تتغير كل نصف ساعة. لأن هذه المحفظة الآن هي لك في مدة نصف ساعة. بعد نصف ساعة إن أرسلت المبلغ سيضيع. هذه ملاحظة هامة أرجو من الجميع أن ينتبه إليها. أما إذا كان لديك رصيد هنا في البالانس تستطيع مباشرة الضغط على بي وتشتري القيمة التي تريدها هنا بكتابتها هنا والشراء. روبيمون هنا سعر الكيلو هاش. مثلا سعر الكيلو هاش، سعر 100 كيلو هاش هو 31 كيلو هاش. هذه 131 تعطيك في اليوم 0.3 دولار نعم. وفي الأسبوع تعطيك 2.18 دولار. وفي الشهر تعطيك 9.36 دولار. وهذا سعرها بالبيتكوين. 100 كيلو هاش تعطيك يوميا 72,992 ساتوشي. وفي الأسبوع تعطيك 85 ساتوشي. مثلا أنا اشتريت 1000 كيلو هاش. 1000 كيلو هاش سعرها كما تشاهدون 290 دولار. هذه 1000 كيلو هاش تعطيني يوميا 0.07 بيتكوين 7 ملايين ساتوشي. بالدولار تعطيني يوميا 3 دولار فاصل 12. في الأسبوع 21.84 دولار. وفي الشهر 93.59 دولار. بخلاصة الموقع صادق كما يقولون بأتم معنى الكلمة. حاولوا الاستثمار فيه. والبيتكوين عملة لها مستقبل. كما تشاهدون الآن واحد بيتكوين الآن يساوي 429 دولار، وهو في ارتفاع مدامت صعوبته في التعدين تزداد. وفي نقصان بيتكوين الآن في نقصان، فإنه سوف يرتفع مستقبلا إن شاء الله.
آه، كما قلت 1000 كيلو هاش التي لدي الآن تعطيني يوميا 3.12 دولار. لو ذهبنا وحسبنا 1000 كيلو هاش، هذه 290 دولار، كم تساوي؟ مثلا أنا أرباحي الآن 93 دولار، 93.59 مضروبة في 5 أشهر تساوي 467 دولار. وكما شاهدتم الآن هذا هي أرباحي في 5 أشهر، معناتها ضعف المبلغ الذي استثمرته. هنا في السيتينج هنا تضع الدفع اوتوماتيك بايمون، أو تعيد استثماره بالضغط على هذه الخانة أما سيف. الحد الأدنى للدفع كما تشاهدون هو 0.005 بيتكوين. هذا الحد الأدنى للدفع. كل مبلغ يتجاوز هذا الحد، حتى ولو لديك أرباح في اليوم 100 دولار، سوف يتم إرسال المبلغ مباشرة إلى محفظتك يوميا. أما إذا كان المبلغ الذي تربحه يوميا أقل من 0.05 بيتكوين، سيتم تراكم الأرباح، وبعد وصول هذا المبلغ سيتم الدفع أوتوماتيكيا. وإذا أردت إعادة استثمار الأرباح تضغط على هنا ثم سيف. هنا تستطيع تغيير أيضا محفظة البيتكوين الخاصة بك، يشانج. بعد يشانج تذهب مباشرة إلى الإيميل، يعطونك رابط تغير المحفظة الخاصة بك من هنا. وهنا إذا أردت أن تتوصل برسائل إيميلات، كل دفع كل استثمار يرسلون لك رسالة إلى الإيميل الخاصة بك بأن المبلغ وصل أو تم الدفع أو كذا. هنا سكيورتي هنا لتغيير الباسورد الخاصة بك، تضع الباسورد الذي تستخدمه الآن، ثم نيو باسورد الرمز الجديد، ثم إعادة الرمز مرة أخرى. وهنا في هذه الخانة كما قلت تعريف الشركة وطريقة عمل الشركة عفوا. هنا ريفيرال بروجرام. هنا في الريفيرال كما تشاهدون كل شخص يشتري 100 كيلو هاش يعطونك 5%، يعني يعطونك 5 كيلو هاش. الربح قليل من الريفيرال في هذه الشركة، مسجل الآن من خلال الرابط الخاصة ب 49 شخص تقريبا، كلهم لم يستثمروا إلا شخص واحد اشترى 100 كيلو هاش، أخذت عنه 5 كيلو هاش، وبعدها أعاد شراء مرة أخرى 20 كيلو هاش، وصلتني 1 كيلو هاش منه. هنا الأشخاص الأعضاء في الموقع كما تشاهدون. العضو الأول هذا هو العضو الأول، لديه 61,800 عفوا 618,375 كيلو هاش. لو أخذنا هذه الكيلو هاش وأردنا معرفة كم يربح هذا الشخص الأول في الموقع، نأخذ 618,375 618,375
كما تشاهدون هذا الشخص الآن كمستثمر عفوا. هذا الشخص استثمر عفوا. كما تشاهدون الآن هذا الشخص استثمر 14,222 دولار. ربحه اليومي فقط هو 192 دولار عفوا. لا أعرف ما هذا. العملية من جديد 618 375 تم. كما قلت هذا الشخص استثمر 14,222، ربحه اليومي 192 دولار، في الأسبوع 1350. كما تشاهدون كل الأعضاء هنا. هذا الشخص كما قلنا استثمر 618 و375 كيلو هاش، اشتراها ب 14,228 دولار. هذا الربح الخاص به 233 بيتكوين. وتبدأ هنا الأعضاء، كل عضو كم اشترى. نذهب إلى كما تشاهدون الآن أنا هنا اشتريت 1000 كيلو هاش. الربح الخاص الآن هو 0.4 تقريبا. تجاوز الربح تقريبا 200 دولار. وكما قلنا أيضا هنا عملية الدفع اليومية التي قام بها الموقع لمحفظتي الخاصة. وإذا أردنا أيضا الذهاب إلى المحفظة الخاصة بي والتأكد من الدفع اليومي الخاص بالشركة، كما تشاهدون في الإيميل هنا كل ما يتم الدفع يصلك إيميل إلى البريد الإلكتروني الخاص بك بأنه تم الدفع. كما تشاهدون هذه الرسالة عفوا اليوم فقط وصلتني من فريق هاش أوسيان يخبرني بأن الدفع قد تم. هذا هو المبلغ الذي ذكرته سابقا، 7 مليون ساتوشي 0.07 بيتكوين. عفوا. هنا أيضا تتوصل بالمبلغ مباشرة إلى محفظة البيتكوين. كما تشاهدون المبلغ هنا 3.05 دولار. هذا هو قيمة بيتكوين. كما تشاهدون الآن اليوم تم الدفع. نذهب إلى محفظة بيسابو. عذرا إخواني، نضع الرقم السري ثم ننتظر الدخول.
عند الدخول للمحفظة الخاصة بنا ببيتكوين سوف نشاهد العمليات التي تصلنا من الموقع كل يوم. كما تشاهدون هذا هو المبلغ الذي وصلني منذ 9 ساعات. هذا هو المبلغ 71,4000 كما تشاهدون 71,4000. أيضا هذه هي العملية يوم 2 وصلني هذا المبلغ. يوم 1 وصلني هذا المبلغ. يوم 31 وصلني هذا المبلغ، وهكذا. هذه العملية كما تشاهدون 70,000. ثم ها هي، ثم ها هي، ثم ها هي، ثم ها هي، ثم ها هي. نذهب إلى المبلغ الذي وصلني منذ 9 ساعات فقط. نشاهد العملية الآن كما تشاهدون. يوم 3/1/2016 على الساعة 4:51 صباحا وصلني هذا المبلغ. نعود إلى الموقع. كما ذكرت، الموقع صادق جدا، صادق كما يقولون بأتم معنى الكلمة. حاولوا الاستثمار فيه. أدعكم من المواقع النصابة التي لا تغني ولا تسمن من جوع. حاولوا شراء والبداية بأقل شيء ب100 كيلو هاش. هذه 100 كيلو هاش سعرها ليس كثير جدا، هو 31 دولار. تعطيك يوميا 0.31، وفي الأسبوع تعطيك 2.18 دولار. في الشهر تعطيك 9.36 9.36 دولار. تستطيع أيضا الشهر الآتي الشراء بها 20 كيلو هاش أخرى. نقول كم الربح الآن. إذا اشتريت 100 كيلو هاش ب31 دولار تعطيك في الشهر 39 كم تعطيك. كما تشاهدون تستطيع الشهر الآتي الشراء بها 30 كيلو هاش. معناتها في الشهر القادم يصبح لديك 130 كيلو هاش. 130 كيلو هاش تعطيك 0.4 دولار يوميا. الشهر القادم تعطيك 12.17 كم تعطيك. عفوا، نضع 12.17 40 نضع 39. كما تشاهدون الشهر الثالث تستطيع أيضا شراء 39 كيلو هاش. يصبح لديك 169 كيلو هاش بسعر 52 دولار. تعطيك يوميا 0.5. في الأسبوع تعطيك في الشهر عفوا، في الأسبوع عفوا تعطيك 3.69. في الشهر تعطيك 15.81 دولار. هذا الشهر الآتي تستطيع شراء أكثر من 40 كيلو، أكثر من 45 أو 50 أيضا 50 كيلو هاش. 50 كيلو هاش. أنت في الشهر الرابع يصبح لديك أكثر من 220 دولار. وهذا هو الاستثمار الحقيقي الذي أقل شيء تبدأ به. 220 كيلو هاش تصبح تعطيك يوميا 0.69
$0.69، عفوا $0.69 عفوا. في الويك في الأسبوع تعطيك 4.80، في الشهر تصبح تعطيك 20.59 سنت، وهكذا. يعني في مدة 5 أشهر أو 6 أشهر يصبح لديك 500 كيلو هاش، التي تعطيك يوميا $1.56، وفي الشهر $46. هذه هي الشركة بخلاصة. شركة ليست صعبة، ولكن أعيد أذكر بالنسبة للدفع والاستثمار، من أراد أن يستثمر عليه أن يراعي هذه النقطة التي ذكرتها سابقا. عند طلب لك الاستثمار تضغط على هنا محفظة بيتكوين. قبل مرور نصف ساعة يجب أن تحول أو ترسل المبلغ الذي تود استثماره في الموقع. أتمنى أن تستفيدوا من الشركة. وفي الأخير أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم وتستفيدوا من الشركة ومن العرض الذي تقدمه الشركة، وهو 15 كيلو هاش. أعيد التذكير فقط عند التسجيل في الشركة تمنحك 15 كيلو هاش مجانية للتعدين. هذه 15 كيلو هاش مجانية، سعرها $4.6، تعطيك يوميا 0.05 سنت، وفي الشهر $1.87. ولكن هذه 15 مدتها شهر فقط وتتوقف، ولا تستطيع أيضا سحب الأرباح الخاصة بك إلا إذا استثمرت، إلا إذا اشتريت أقل شيء كما ذكرنا، وهو 20 كيلو هاش بسعر $6.20. $6.20 يصبح لديك 35 مباشرة بعد شرائك واستثمارك. يتم إضافة لك 15 كيلو هاش مجاني، يصبح لديك 35 كيلو هاش. هذه 35 كيلو هاش تصبح تعطيك يوميا $0.1، وفي الشهر $3.27. في الأخير أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسونا بالدعم ولايك. اشتركوا في القناة كي يصلكم جديد الفيديوهات. في أمان الله، وفي فيديوهات أخرى بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.